السلام عليكم. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم مع وصفة جديدة. اليوم في قناتي راح نشارك معكم طبق تقليدي مفضل عند القبائل، واللي هو ثعصبانين، ولا كاين اللي يسموه ثكربابين. طبق بزاف بنين. نروح نشوفوا مقادير وصفتنا. عندنا حبة بصل كبيرة، حبة طماطيش كبيرة، ربطة قزبر مقطع، وربطة معدنوس مقطع، وربطة نعناع مقطعة، وعندنا ملعقة كبيرة طماطم مصبرة وثلاث فصوص ثوم، وعندنا لوبيا مغلية وطيبة. وبالنسبة للتوابل عندي فلفل أحمر، قرفة، قزبر، فلفل كحل وكمون. وعندي 4 حبات جزر مقطعة بالطول، و4 حبات لفت مقطعة بالطول. وعندي لي كويس تاع البولي، تقدروا ديروا اللحم وتقدروا ديروه بلا اللحم، تجيكم تاني بنينه. نجيب كوكوط نحطو فوق النار، ونبدا نحط فيه الزيت والطراف تاع الدجاج، ونبدا نقلي فيهم. ندير الملح، ونزيد البصل، ونزيد فصوص تاع الثوم، ونحرك مليح باش يتقلاو. نضيف الحبة تاع الطوماطيش والتوابل تاعنا. عندنا فلفل احمر، قزبر، فلفل كحل، كمون وقرفة، نضيفوهم كامل ونحركو مليح باش يتقلى الدجاج تاعنا مع كامل المكونات. ونغلق على الكوكوط تاعنا، ونجو نزيدو نديرو طماطم المصبرة ونمرقو بالماء. نحتاجو بزاف تاع المرقة. نغلقو عليها، وقبل ما نغلقو عليها نزيدو نضيفو الجزر تاعنا. ونجي نحضر معكم العجينة. نحط البصل، ونزيد النعناع والقزبر والمعدنوس، نديرهم كامل، ونزيد نص حبة طماطيش وفصوص تاع الثوم والطماطم المصبرة، ونزيد ندير الملح وليزيبيس وفلفل احمر. نزيد ندير الزيت، ونحرك كامل المكونات بملعقة. ونضيفو حوالي 1.5 كيلو تاع سميد خشين، ونحرك كامل المكونات. وباه نعرف اذا العجينه تاعي ماشي مخصوصه زيت، لازم تتجمع ما بين يدينا. نضيفو الماء، ونبدا نطم في العجينه تاعي. وهنا نبدا نشكل في كريات العجينه، ونديرهم داخل الكوكوط حتى نكملهم كامل كما راكم تشوفوا. بعد ما نكمل نشكل كامل كريات، نغلق على الكوكوط تاعنا ونخليه يطيب حوالي ساعة كاملة. بعد نص ساعة نجي نزيد اللفت تاعي، وكما على بالكم اللفت ما ياخذش وقت باه يطيب.
ونزيد مكعب جumbo دجاج، ونحركو العصبان تاعنا غير من الاطراف بالعقل باه ما يذوبوش. ونزيدو نضيفو اللوبيا تاعنا تاع القبايل اللي كنت طيبتها من قبل. بعد ما طاب العصبان تاعنا نحيتو في كسكاس باه يقطر، وهنا نجي نقدمو طبق تاعنا في طبسي كبير كيما راكم تشوفوا. خرجت تشهي، جات بزاف بنينه. وهنا البولي تاعي انا كنت نحيته من الكوكوط ودرته في الفور باه يحمر. حنا في دارنا ما نحبوش ناكلو في الكوكوط، نحبو دائما يكون محمر. اذا الطبق تاعنا لنهار اليوم كما راكم تشوفوا هو طبق محبوب عند القبائل. نتمنى تكون وصفتنا لنهار اليوم نالت اعجابكم، وما تنساوش تدعموني وتشتركوا في قناتي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.